Two people exert the force shown on the potted shrub، يعني السندانة مال هاي النبتة. shrub يعني شجيرة أو نبتة. Determine the vector expression for the resultant R of the forces and determine the angle which the resultant makes with the positive y-axis. منطيني هذني قوتين، لكل واحدة موجودة منهن زوايا، فاحسب لي المحصلة R اللي تصنعها مع محور Y الموجب وليس مع محور X. بالتالي بداية احسب ال R وبعدين احسب الثيتا. ال R يساوي تحليل بال X وال Y، اقدر احلها بشكل مباشر بهالصورة هذه، انه مركبة ال X اضربها في ال I ومركبة ال Y اضربها في ال J. بالتالي مركبة ال I اجي احلل بال X. القوة الاولى F1 125 والزاوية 15 تصنعها ويا محور Y، يعني هذه الزاوية 15 هي هذه الزاوية مقصود بيها. بالتالي هذه ال 15 ويا محور Y، اذا لو اقول cosine معناه هذا ال Y، اذا راح اقول sine 15 حتى تصير ال X. فبالتالي F1 هي هذه sine 15 وال F2 cosine 40، واعوض كل وحده قيمتها بما يساويها الى ان تطلع لي فد قيمه معينه بال X. بينما بال Y هنا أنا راح اقول cosine 15 وهنا أنا اقول sine 40، واعوض بقيمهن الى ان تطلع عندي قيمه معينه. طلع عندي ال vector expression اللي هو RX في ال I زائد RY في ال J. اذا من عندها طلع عندي ال RX وال RY. هسه اريد ال theta، ال theta يساوي tan inverse. اذا انا اريد الثيتا المحصوره بينها وبين محور X راح اقول RY على RX. بينما بما انه انا اريد ال theta Y، يعني الثيتا اللي تحصر ال R عن محور Y وليس X، فراح اقول RX على RY، يعني بس ابدل المقابل بالمجاور. بالتالي اجيب ال component مال X وال component مال Y، راح اقول tan inverse RX على RY ويطلع عندي الزاويه.